انا عايزاكم تاخدوا الخلاصه من خوخه اللي حبست عصام صاصا. تعالوا اقول لكم اخر اخبار النادي الاهلي، والنهارده الفيديو عباره عن حلويات زيكم انتوا بالظبط كده. فاي حد متشائم ومخنوق وجايه وطالبه معاه بنكد ما يكملش الفيديو، لان انا النهارده نويت ابسط جمهور النادي الاهلي. محمد عبد المنعم، ايوه محمد عبد المنعم، العرض بتاع النادي الفرنسي اللي انا قلت لكم عليه اتكنسل، باظ. الله اكبر علينا، عينينا ادته القضيه ولا قضايا قفشه. العرض اتكنسل ومحمد عبد المنعم مستمر مع النادي الاهلي. الدلع جاي يصبره. ميشيل يانكون، طبعا كلنا بنعشق ميشيل يانكون لان مركز حراسه المرمى في النادي الاهلي، فرسميا تم التجديد لميشيل يانكون، وميشيل يانكون مستمر مع النادي الاهلي لمده موسم اخر، فحراسه المرمى في امان لمده موسم كمان. كابتن خالد بيبو، طبعا بعد رحيل كابتن سيد عبد الحفيظ تولى المهمه من بعديه كابتن خالد بيبو، ولكن كابتن خالد بيبو بنسبه كبيره ماشي السنه دي، يعني خلاص الموسم خلص، الموسم الجاي في مدير كوره جديد. طيب مين الاسماء المرشحه يا خلود ان هي تمسك مدير الكوره في النادي الاهلي؟ ربنا يكرمه كابتن حسام غالي. انا ما اعرفش ايه الروتيشن اللي انت بتعمله في مركز مدير الكوره ده، انا ما اعرفش. طيب مين اللي هيمسك بداله؟ في اسمين مترشحين، كابتن محمد شوقي وكابتن وليد سليمان. هتسالوني عليا انا، اقول لكم انا طبعا عاوزه كابتن وليد سليمان، ده قلبي. فبنسبه كبيره مديرا للكوره في النادي الاهلي العام القادم بنسبة 98% ونص محمد علي بن رمضان أهلاوي في النادي الأهلي. دي من الكنترول، أنا معرفش حاجة، خبصت لكم اهو اتخبصها. ناس كتير بتسأل عن الزنفلي، هو فين؟ وليه مصطفى مخلوف هو اللي حرس، ايه حرس دي لغة، اللي كان حارس مرمى في مباراة امبارح. هقول لكم محمود الزنفلي فترة الإعارة بتاعته خلصت، جت بالتركي، فعشان كده كان مصطفى مخلوف هو حارس مرمى النادي الاهلي. بذمتكم الاخبار الحلوه دي مش هستاهل سقف عليها؟ والله ما نكدتش عليكم النهارده، ربنا يحميني، انا مش نكديه خالص.